أبنائي وبناتي الدارسين للجراحة العامة. This is Dr. Baki, Professor of General Surgery from Egypt in a series of surgery made easy. بنستكمل مع بعض سلسلة فيديوهات MCQ عن الليفر. ده نمرة 2. نمرة 1 كان من كتاب القصر العيني والدمرداش، ونمرة 2 من كتاب رش، هتلاقوه أصعب شوية. أوكي، هنا بيقول لك which of the following statements about the anatomy of the liver is true. يبقى لازم تكون عارف السيرجيكال anatomy of the liver. نراجعه مع بعض. في خط من الجول بلادر للانفيرو فينا كافا اسمه كانتيليز لاين بيقسم الليفر into almost equal two parts, right surgical loop و left surgical loop. وبعد كده الهيباتيك فينز اللي هما الرايت والميدل والليفت هيباتيك فينز بيقسموا برضو الليفر into segment together with البورتال فين برانشنج. فهيبقى عندك 4 سيجمنت في الفص اليمين و4 سيجمنت في الفص الشمال، يبقى التوتال بتاع الليفر 8 سيجمنتس. اوكي، ده بمساهمة الهيباتيك فينز والبرانشنج بتاع البورتال فينز. اوكي، الفالسيفورم ليجامنت القديم كان بيقسم الليفر انتو اناتوميكال ليفت لوب ورايت لوب، انما ده ما بيعبرش عن السيجمنتيشن والفانكشن بتاعت الليفر. اوكي، تعال بقى نشوف السؤال بيقول ايه. بيقول لك which of the following about the anatomy of the liver is true. The right lobe extends to the umbilical fissure and falciform ligament. الرايت لوب اللي هو ده بيقول لك بيروح لغاية الامبليكال فيشر. رونج طبعا، لان الرايت لوب بينتهي عند البورتال فيشر اللي هو ماشي فيه الميدل هيباتيك فين، اللي هو الخط اللي ماشي من الجول بلادر للانفيرو فينا كافا كانتيليز لاين. اوكي، the left loop end at the falciform ligament. الليفت لوب اللي هم الاربعه سيجمنت دول بينتهوا عند الفالسيفورم ليجامنت. طبعا رونج، هم بينتهوا عند البورتال فيشر اللي ماشي فيه الميدل هيباتيك فين. اوكي، the quadrate loop is a portion of the medial segment of the right lobe. الكوادريت لوب اللي هي دي اللي هي نمرة 4 segment في الليفت لوب، بيقول لك ان دي portion of the medial segment of the right lobe. ادي الرايت لوب طبعا، دي مش تبع الرايت لوب خالص. كوادريت لوب اللي هي 4 سيجمنت تبع الليفت لوب. The left loop contains the anterior and the lateral segment. الليفت لوب اللي هو ده contains anterior and lateral segment. wrong طبعا، الليفت لوب بيتقسم ب الليفت hepatic veins into medial و lateral segment. medial و lateral segment. medial ده اللي هو هيبقى الكوادريت لوب، واللاترال segment هتبقى 2 و 3. اوكي، انما اللي بيتقسم into anterior and lateral segment الرايت لوب وليس الليفت لوب. الرايت هيباتيك فين بيقسم الرايت لوب الى anterior segment و lateral segment، وهي في واقع الامر anteromedial و posterolateral segment. وكل واحدة فيهم بقى يعني الانتيريور سيجمنت بتاع الرايت لوب تحت 5 وفوق 8. البوستيريور او اللاترال سيجمنت بتاع الرايت لوب تحت بيبقى فيه 6 وفوق منها 7. اوكي، طبعا انت للسهولة بين ال8 سيجمنت بنمشي مع عقارب الساعة كده. الكوديت نمرة 1 وبعد كده 2 3 4 5 6 7 8. طيب واضح ان اخر حاجة هي اللي هتبقى صح. The lateral segment of the left loop اللي هي دي lateral segment of the left loop in the American system consists of segment 2 و 3. دي اللي صح طبعا، لان فعلا هو دي الاجابة. lateral segment of the left loop بتتكون من segment 2 و 3، لان زي ما قلنا الليفت لوب بينقسم الى 2 segments بالليفت هيباتيك فين. السيجمنت اللي هي ناحية السنتر اوف ذا ليفر بنسميها ميديال سيجمنت، والسيجمنت اللي بعيد عنها بنسميها لاترال سيجمنت. فهو هنا بيقول لك اللاترال سيجمنت اوف ذا ليفت لوب بتضم
سيجمنت 2 و3، وهي فعلا بتضم سيجمنت 2 و3. Which of the following statement is true about the hepatic arterial supply? hepatic arterial supply عشان نراجعه طبعا من السيلياك ترانك بيطلع الكومن هيباتيك ارتري. الكومن هيباتيك ارتري بيدي الرايت جاستريك والجاستروديودينال ارتري، وبعد كده بيبقى اسمه بروبر هيباتيك ارتري. البروبر هيباتيك ارتري اللي هو ده بيدي بعد كده برانش للليفت لوب اوف ذا ليفر وبرانش للرايت لوب اوف ذا ليفر. طيب تعالى بقى، هو عايز مننا ايه؟ Aberrant hepatic arterial anatomy is present in less than 5% of all patients. يعني بيقول لك شذوذ في الارتيريال اناتومي بتاع الليفر سوف تجده في 5% فقط من البيبول او العيانين بتوعك. دي طبعا رونج، لانه في واقع الامر اختلافات في الصفات التشريحية بتاعت الارتيريال بلاد سبلاي of the liver بنجدها up to 50% of patients، 50% من العيانين، وده لازم تنتبه ليه جدا وانت بتعمل المرارة وانت بتعمل liver resection وانت شغال سيرجري في الابر ابدومين، ان الانوماليز اللي انت ممكن تجدها في الارتيريال سبلاي اوف ذا ليفر ممكن تبلغ في نص العيانين بتوعك. اوكي، 5% دي false untrue. Cystic artery is usually a branch of the proper hepatic artery. السيستيك ارتري اللي هو رايح المرارة في واقع الامر برانش من الرايت هيباتيك ارتري وليس البروبر هيباتيك ارتري. This is also untrue, false. A replaced right hepatic artery arises from the superior mesenteric artery. احيانا في حوالي 10% من الحالات بيطلع من السوبيريور ميزنتريك ارتري اللي طالع من الاورطة replaced or right or accessory right hepatic artery رايح للرايت لوب اوف ذا ليفر. اوكي، ده في 10% من الاحيان بيبقى فيه replaced or accessory right hepatic artery طالع من superior mesenteric artery. يبقى this statement is true. This statement is true. تعال نشوف الباقي. The hepatic artery provides 75% of blood flow to the liver which is wrong. وفي واقع الأمر الهيباتيك artery بيدي just 25% of blood flow to the liver. أمال مين اللي بيدي الباقي اللي هو 75%؟ البورتال vein. The hepatic artery lies dorsal to the portal vein within the hepatic hilum. عند الهيباتيك هايلم اللي هي السرة بتاعت الليفر بيقول لك الهيباتيك ارتري ورا البورتال فين which is wrong، عشان عند البورتا هيباتيس الهيباتيك ارتري ventral to the portal vein. يعني البورتال فين هو اللي دورسال، وقدام منه على الشمال ventral، قدام منه على الشمال الهيباتيك ارتري، وفنترال قدام منه وعلى اليمين الكومن هيباتيك duct او الكونفلنس اوف ذا ليفت هيباتيك duct مع الرايت هيباتيك duct عشان تعمل كومن هيباتيك duct. ده ترتيب الاستراكشر عند الهيباتيك هايلم او بورتا هيباتيس. اوكي، the hepatic artery lies ventral to the portal vein at the hilum of the liver. Which of the following statement about the anatomy of the hepatic veins is true? لازم تبقى عارف الاناتومي اوف ذا هيباتيك فينز. كل الفينس بلاد من الليفر من السنتر بتاع اللوبيولز اوف ذا ليفر بتتجمع في النهايه الى 3 فينز. رايت هيباتيك فين وده اكبرهم وبيطلع يصب في الانفيرو فينا كافا، والميدل هيباتيك فين والليفت هيباتيك فين. في 80% من البشر الميدل هيباتيك فين والليفت هيباتيك فين بيتحدوا with common channel قبل ما يصبوا في الانفيرو فينا كافا. اوكي، تعال بقى نشوف هو عايز ايه مننا. The left hepatic vein drains the entire left loop. الليفت هيباتيك فينز drains the entire left loop. الليفت لوب دي 4 سيجمنت، بس في واقع الامر this is wrong لان جزء من الليفت لوب is drained by middle hepatic vein. يبقى العبارة دي خاطئة. Veins from the caudate loop enter the inferior vena cava directly.
this is true. الكوديت لوب اللي هو سيجمنت نمبر 1 بتصب بسمول فينز اكتر من واحد في الانفيو فينا كافا مباشرة. اوكي، يبقى العبارة دي سليمة. The middle hepatic vein usually drains into the right hepatic vein which is wrong. في واقع الأمر الميدل هيباتيك فين في 80% من الناس بيتحد مع الليفت هيباتيك فين قبل ما يصب في الانفيو فينا كافا. There are valves in the hepatic venous system which is wrong. They are valveless. Hepatic veins have prominent hyperechoic walls on ultrasonography which is wrong. هو في واقع الأمر اللي ليهم hyperechoic walls البورتال فينز. يعني الموضوع بدقة لما الراجل بتاع الالتراسونوجرافي بيعمل التراسونوجرافي للليفر، لو شاف ليكس اوف بلاد كده من غير ديفينيت وول اكن ملهاش وول تبقى دي هيباتيك فينز. لو شاف ليكس اوف بلاد ليها ديفينيت وول اللي انتوا شايفينه الابيض ده تبقى دي تبع البورتال فينوس سيستم. ليه؟ لان ماشي مع البورتال فينوس سيستم البورتال ترياد بيبقى فيه كمان بايل داكتيول وبيبقى فيه هيباتيك ارتري، فبيخلوا الوول بتاع البورتال فين برانشز وليس الهيباتيك فينز بيخلوه هايبر كويك ابيض كده زي ما انت شايف. انما لما تشوف سبيس اسود كده وملوش وول اكنه يفتقر الى اي وول يبقى ده تبع الهيباتيك فينز وليس البورتال فينز. فالعبارة دي عكسية، يبقى كل دول انترو ما عدا ايه؟ ما عدا قصة ان الفينز من الكوديت لوب بتخش دايركتلي انتو ذا انفيرو فينا كافا. اوكي؟ Which of the following statement is true about the portal vein? portal vein أفكركم هو ناتج اتحاد السبيروميزنتريك فين مع السبلينيك فين ورا النيك اوف ذا بانكرياس. بعد كده بيروح الليفر بيمشي حوالي 7 سم قبل ما يوصل للهايلم اوف ذا ليفر، يتفرع الى رايت برانش للرايت لوب وليفت برانش للليفت لوب. اوكي، وهو في طريقه للليفر 7 سم دول بيبقى ماشي في الفري بوردر اوف ذا ليفسر اومنتم او وات از كولد هيباتوديودينال ليجامنت، وبيبقى ده مقطع في الفري بوردر بيبقى هو ورا وقدام منه تو امبورتنت ستراكشر، اللي قدامه على اليمين الدكت كومن بايل دكت واللي قدامه على الشمال بيبقى الهيباتيك ارتري. تعالوا نشوف هو عايز مننا ايه. بيقول لك البورتال فين is formed by the junction of the inferior mesenteric vein and splenic vein. wrong، لأن هو في واقع الأمر junction of superior mesenteric vein and splenic vein. It is the most dorsal structure in the hepatoduodenal ligament. Yes, that is true. لأن أنت لما تاخد مقطع في الهيباتوديودينال ليجامنت هتلاقي البورتال فين دورسال وقدام منه الاتنين التانيين، اللي على اليمين دكت بتبتدي بالدي وبتبقى ديكسترو، وديكسترو باللاتين يعني على اليمين، واللي قدامه على الشمال هيبقى الهيباتيك ارتري. يبقى العبارة دي سليمة. It contains valves of Meretzi which is wrong. مفيش valves في البورتال vein. The right portal vein typically branches later than the left portal vein. دي عبارة عكسية، لأنه في واقع الأمر بعد ما بيوصل للبورتا هيباتس الرايت بورتال فين برانشز ايرلي، بيمشي مدة صغيرة كده وبعدين بيدي التفرعات بتاعته. اللي بيقعد ماشي فترة ترانسفيرسلي قبل ما يتفرع الليفت وليس الرايت. يبقى دي عبارة عكسية، لأن في واقع الأمر الليفت بورتال فين هو اللي بيمشي لونجر ترانسفيرس بورشن قبل ما يتفرع عشان يدي السيجمنتس of the left lobe of the liver. Okay. The portal vein carries deoxygenated blood and provides only 10% of the liver oxygenation. Is wrong. ليه؟ لأن هو في واقع الأمر مش totally deoxygenated، هو partially deoxygenated. ليه؟ لأن هو عنده على الجي اي تي قبل ما يوصل للليفر، فالجي اي تي خد منه شوية أكسجين بس ما خدش كل الأكسجين. هو في واقع الامر بيدي بقى في الحاله دي قد ايه من الليفر اكسجين؟ 50% وليس 10%.
طب ال 50% التانيين جايين منين؟ من الهيباتيك ارتري. يبقى العبارة دي ان هو في واقع الامر partially deoxygenated وليس totally deoxygenated، وبيدي الليفر 50% of its demands of oxygen not 10%. يبقى في كل دول true statement is portal vein is the most dorsal structure in the hepatoduodenal ligament. Okay? In a patient with obstructive jaundice, which of the following enzymes is usually elevated? Alkaline phosphatase, leucine aminopeptidase, gamma glutamyl transferase, 5-nucleotidase, all of the above. واقع الأمر all of the above. كل دول بيعلوا في الأوبستراكتيف جوندس، وخاصة الألكالاين فوسفاتيز. الألكالاين فوسفاتيز بيعبر عن الإكسكريتوري فانكشن اوف ذا ليفر، فلما الاكسكريتوري فانكشن سكتها تبقى مسدوده باي اوبستراكتيف جوندس، الالكالاين فوسفاتيز يعلى في الدم وبقيت الانزيمز دي. اوكي. Which of the following operative techniques limit blood loss during major hepatic resection؟ انت عدوك الاساسي في الليفر سيرجري البليدنج، فلما بتكون بتعمل ميجور هيباتيك ريسكشن رايت لوبكتومي او ليفت لوبكتومي، لازم يبقى عندك تريكس to limit blood loss. ايه التريكس دي؟ بورتال تراياد كلامبنج، تحط فاسكولار كلامب عند الهيباتوديودينال ليجامنت فبيقفل على الهيباتيك ارتري والبورتال فين، او نورموثيرميك توتال هيباتيك فاسكولار ايسوليشن، او توتال هيباتيك فاسكولار ايزوليشن with veno-venous bypass، او انستيجيا with low central venous pressure. تقول لطبيب التخدير يخلي السنترال فينس بريشر اقل من 5 ملم ميركوري، يعني يخليه 3 مثلا، فده بيعمل ايه؟ هايبوفوليميا في الجسم از هول، وبيقلل البليدنج من الليفر. ولا all of the above؟ في واقع الامر all of the above. كل دي تريكس بتساعدك في تقليل البلاد لوس وانت بتعمل هيباتكتومي. الاجابه all of the above. Resection of hepatic metastasis has most clearly benefited patients with which of the following cancers؟ البرايمري كانسرز اللي هي بعتة للليفر ميتاستاسيس وتستحق ان هي تبقى ريسكتد عشان بتطول السرفايفل اوف ذا بيشنت، بتبقى جايه من الكولوريكتال كارسينوما. هي دي الإجابة كولون. إنما أي ميتاستاسيس من دول بريست وستومك وبنكرياس ولنج لما بتتواجد في الليفر وبنعمل لها ريسكشن ما بتطولش السرفايفل. إنما في واقع الأمر وجدوا إن اللي جاية من الكولوريكتال اريا وتبقى مينيمال النمبر وليميتد ل1 لوب، لما بتعملها ريسكشن ال5 year سرفايفل بتاع العيان بيبقى في حدود من 25 ل 40%، ودي نسبة كويسة جدا. اوكي، يبقى الإجابة كولوريكتال كارسينوما. 50-year-old woman is incidentally found to have 4 cm hepatic cyst with no internal echoes on ultrasound imaging. Which of the following would be the most appropriate management؟ واحدة ست بتعمل روتين التراسونوجرافي ابدومين او بتعمله فور نون سبيسيفيك بين، فالراجل بتاع الاشعه قال لها انت عندك سيست في الليفر حجمها 4 سم، اللي هي السيست دي مثلا، وهي ما فيهاش internal echoes، يعني ما فيهاش partitions وما فيهاش filling defect، يعني ما فيهاش thickening في الوول، وده منظرها في السي تي very simple cyst without internal partition without thickened wall without enhancement. فهتعمل ايه؟ هو عايزك تعرف بتعمل ايه في السيمبل small liver cyst. هتعمل لها observation of the cyst، ولا تديها تاموكسافين to prevent enlargement، ولا تعمل resection because of the risk of hemorrhage، ولا تعمل percutaneous aspiration for cytological study، ولا تعمل لها MRI for further characterization of the cyst. واقع الأمر الإجابة A observation of the cyst. just observation. ليه؟ لأن مش هيحصل لها أي حاجة، لا هتنزف ولا هتعمل symptoms
ولا هتتحول إلى malignant. ف just observation is the answer. Okay. 30-year-old Hispanic man visiting from Mexico comes to the emergency department في أمريكا with a history of 2 weeks of right quadrant pain and tenderness. يعني راجل أمريكي من أصول لاتينية راح زار المكسيك ورجع أمريكا تاني، عنده history of 2 weeks of right quadrant pain and tenderness، وعنده fever وعنده chills and diarrhea، وعنده diarrhea مع الفيفر ووجع في الجنب اليمين العلوي. He is febrile to 1.2.9 Fahrenheit. His heart rate and blood pressure are 120 tachycardia، 100 على 75 hypotensive. Laboratory results include white blood cell count 16,000، leukocytosis، AST 50، ALT 93 slightly raised. Ultrasound of the abdomen shows 4 by 7 centimeter round hypoechoic non-homogeneous lesions abutting the liver capsule. ده الالتراساوند فيه hypoechoic lesion without rim echoes. Subsequent CT also demonstrate a non-rim enhancing hypoechoic lesion اللي هي lesion دي في right lobe of the liver with smaller adjacent lesion 2 by 2. Which of the following is the most appropriate course of action؟ يعني واضح ان هو بيوصف لك حالة amoebic liver abscess. ليه؟ ده راجل راح منطقة موبوءة بالأميبا اللي هي المكسيك من دول العالم الثالث، بيبقى الأميبايزس انديميك فيها. جاله أميبيك ليفر أبسس، هو فيكو أولر ترانسميشن، بيعدي الأول على السيست على الكولون تعمل كولايتس، فعشان كده عنده دايريا، وبعدين من الكولون عن طريق البورتال فين وصلت الليفر، عملت له خراج في الليفر، فبقى عنده حرارة ورعشة وتاكيكارديا وهايبوتنشن وعنده ليوكوسيتوسس. عملوا له الترا ساوند بان الماس اللي في الليفر، عملوا له سي تي بانت اكتر، واخد بالك؟ فهو انت بتتعامل مع اميبيك ليفر ابس. تعال بقى للاسئله، هل تلاحظوا فقط observation ولا تعمل له open surgical drainage ولا broad spectrum antibiotics and percutaneous drainage ولا serological testing for intamoeba histolytica and oral metronidazole ولا therapeutic fine needle aspiration؟ طبعا في دول الاجابه دي، لان انت خلاص شكيت في انتاميبا هيستوليتيكا، فبتعمل لها سيرولوجيكال تيستنج بتطلع بوزيتيف، بتديله اورال فلاجيل بتجد significant improvement. الاميبا بتتعالج بمترونيدازول او فلاجيل. اوكي، امال امتى نعمل لها ثيرابيوتيك فاين نيدل اسبريشن؟ لو العيان ما استجابش للفلاجيل او استجاب استجابه جزئيه فممكن تعمل فاين نيدل اسبيريشن. امال امتى نعمل لها سيرجيكال درينج؟ لو حصل فيها secondary infection او about to rupture، وده بيحتاجوا الدرينج ده سواء بيركوتينس درينج او سيرجيكال جاست في حوالي 10% من العيانين، انما 90% منهم بيستجيبوا للفلاجيل. اوكي، فده بالنسبة للإجابة. لو هي شكيت ان في بايوجينيك ليفر ابسس في السي تي، بيبقى الوول بتاع البايوجينيك ليفر ابسس بيبقى انهانسد. هنا انت شايف نو انهانسمنت في الوول بتاع الاميبيك ابسس، وفي شوية ايديما حوالين منه. فده ازاي السي تي يفرق لك ما بين بايوجينيك ليفر ابسس واميبيك ليفر ابسس؟ يبقى الإجابة هنا just to confirm amoebiasis by serological testing، وتبدأ معاه الميترونيدازول أو الفلاجيل. أوكي، it will give response in 90% of patients. 50-year-old woman complains of a 4-month history of right-sided abdominal pain and nausea. Her vital signs are stable and she is afebrile. Her physical examination is unremarkable except for hepatomegaly. Ultrasound of the abdomen shows 8 cm well circumscribed cyst
with a rosette appearance. هنا السر، هو ده الكي، هو ده الهنت، ان عندها cyst with rosette appearance. What is the preferred treatment of this patient؟ واحدة ست 50 سنة بقالها 4 أشهر بتشتكي من وجع في جنبها اليمين، ما فيهاش حرارة، ولما عملوا لها سونار لقوا المنظر ده في السونار cyst with rosette appearance، يعني multiloculated زي الروزيت كده. اوكي، طبعا ده very characteristic لايه؟ لهيداتد سيست، لهيداتد سيست، لان بيبقى مليانه دوتر سيست، مليانه هيداتد ساند، وهو ده اللي بيديها المنظر بتاع الروزيت ابييرنس. ساعات يسموه السبوك اوف ويل بايك. اوكي، فده المنظر الكاركترستيك بتاع الهايداتد سيست. فهنعمل ايه بقى؟ هنعمل لها بيرسيستكتومي ولا بيركوتينس كاثر درينج ولا ترانسبروتونيال سيرجيكال درينج ولا مايترونيدازول ولا البندازول؟ طبعا الست دي البيست فيها ان انت تخلصها تماما من هذه السيست بالبيري سيستكتومي. بيري سيستكتومي، وده منظر لجراح بيعمل بيري سيستكتومي، شال السيست كلها. في جراحين بيعمل الاول يدخل ابره ويشفط محتويات السيست وبعدين يحقنها بهايبرتونيك سالاين علشان يقتل كل السكوليسيز والدوتر سيست والهيداتد ساند، وبعد كده يرجع يشفطها من تاني ويعمل دي روفنج ويشيل اللامينيتد ممبرين بتاع السيست، وبيسيب الادهيسيف بارت بتاعه اللي هو الثيرد بارت من الوول اللي هو بيبقى تبع الهوست. وفي جراحين بيعمل بيريسيستكتومي، ففي كل دول البيست فور ذا ليدي بيريسيستكتومي. طيب لو عملت لها بيركوتينس كاثر درينج ممكن يحصل ليك للهيداتد فلويد، وده فيري الرجينيك وممكن يعمل لها انافلاكتيك شوك وتموت. نفس الكلام بالنسبه للترانسبروتونيال سيرجيكال درينج. المترونيدازول علاج الاميبا مش علاج الهايداتد. الالبندازول علاج للايكاينوكوكس جرانيولوزس بس بنستعين بيه قبل العمليه وبعد العمليه، يعني بنديه بري اوبراتيف وبوست اوبراتيف. انما for this lady go for pericystectomy. Okay, this is a case of hydatid cyst of the liver. 28-year-old asymptomatic white woman is incidentally found to have 3.5 centimeter hypervascular lesion with a central scar in the right lobe of her liver. كلمة central scar على طول تخليك في تفكر في focal nodular hyperplasia. Focal nodular hyperplasia of the liver. On delayed images, there is increased uptake of contrast material in the scar in comparison with the surrounding liver parenchyma. She is otherwise healthy and takes no medication. هو عايز يفكرك ان focal nodular hyperplasia ممكن تبقى connected مع contraceptive pills، بس هنا بيقول لك ما بتاخدش حاجة. هي liver enzyme and alpha fetoprotein levels are within normal liver. عايز يقول لك استبعد hepatocellular carcinoma، لان الديفرنشال diagnosis بتاع focal nodular hyperplasia ممكن يكون hepatocellular carcinoma، فهي الالفا فيتوبروتين بتاعها normal. Which of the following is the most appropriate management of this patient؟ يبقى الست دي عندها asymptomatic focal nodular hyperplasia. عرفوا ازاي؟ لما عملوا لها سي تي لقوا سنترال سكار وبعت راديشن كده مقسمها الى نوديولز، عشان كده اسمها فوكال نودولار هايبربليجيا. ولازم تبقى عارف ان الفوكال نودولار هايبربليجيا دي ما لهاش liability to bleed as adenoma of the liver، و potentiality to turn malignant برضو مش موجودة compared to adenoma of the liver. والست اصلا ما بتشتكيش منها، دي اكتشفت incidentally. فهتختار ايه بقى؟
open liver resection ولا open surgical biopsy ولا observation ولا chemo embolization ولا hepatic artery embolization. go for observation. ليه؟ زي ما اتفقنا مش ناوية تنزف ومش ناوية تتحول لمالجنانت ومش عاملة لها حاجة، يبقى just you observe. اوكي؟ انما افرض انت مش متأكد ان هي مش هيباتوسيلر كارسينوما، ممكن ساعتها تعمل لها بايوبسي، واخد بالك. انما مش الفوكال نودل هايبربليجيا مش هتستفاد من الكيمو امبولايزيشن ولا هيباتيك ارتري امبولايزيشن. الاجابه هنا observation. it doesn't bleed, it doesn't turn malignant. في معظم الاحيان بتبقى asymptomatic focal nodular hyperplasia. اوكي. Right upper quadrant abdominal pain develops 25-year-old woman taking oral contraceptives. حط المعلومات جنب بعضيها. واحدة ست young female بتاخد oral contraceptive. The CT demonstrates a hypodense 6 cm mass in the right lobe of the liver. Technetium scan reveals a defect in the area of the mass. وده منظر التكنيشيوم سكان بتاع الست دي. الست اللي قبليها اللي عندها فوكال نودر هايبربليجيا، لو عملنا لها تكنيشيوم تبان المنطقه دي في الاكتيفيتي، لان الفوكال نودر هايبربليجيا فيها كوبفر سيلز، انما الادينوما ما فيهاش كوبفر سيل، فالادينوما بتبان في الجدنفكت. الفوكال نودر هايبربليجيا فيها بايل داكتيولز، الادينوما ما فيهاش بايل داكتيولز. فالست دي واضح ان عندها ادينوما، يانج فيميل بتاخد اورال كونتراسيبتيف بيلز وعندها وجع. هنا الادينوما سيمتوماتايزنج، اللي فاتت كانت ما عندهاش سيمتومز. لما عملوا لها سي دي طلعت الماس، لما عملوا لها تكنيشيا علشان الادينوما ما فيهاش كوبفر سيلز فبانت فيلينج ديفكت بالمنظر ده. عملوا لها انجيو طلعت هايبر فاسكولار، والادينوما فعلا بتبقى هايبر فاسكولار with a peripheral blood supply. Which of the following is appropriate؟ يبقى انت بتتعامل مع واحدة ست عندها ادينوما، والادينوما دي symptomatizing، ومن معلوماتك انت عارف الادينوما can bleed and it can turn malignant. اوكي، فهتعمل لها ايه بقى؟ discontinuation of the oral contraceptives and observation with serial CT، ولا percutaneous needle biopsy، ولا hepatic resection، ولا arterial embolization، ولا radiation therapy. go for hepatic resection، لان انت عندك ادينوما عامله symptoms وحجمها كبير 6 سم اكتر من 4 سم، فالliability to turn malignant عاليه، والliability ان هي to bleed وتعمل life threatening hemorrhage عاليه. ف this lady should go for resection. اوكي، احيانا اما تبقى الادينوما اقل من 4 سم ممكن تقول لها وقفي حبوب منع الحمل، وقفي اي سترويدز كنت بتاخديها، وتعمل لها اوبزرفيشن. انما ده لو اقل من 4 سم، هنا اكتر من 4 سم يبقى liability to turn malignant عاليه، liability for complication in the form of bleeding عاليه، يبقى you have to resect. اوكي. An asymptomatic 45-year-old woman is found to have a 4 cm liver mass. CT demonstrates an initial hypodense lesion with peripheral to central enhancement. طالما قال لك peripheral to central enhancement يبقى بيتكلم على hemangioma of the liver، لأن دي بيبقى فيها centripetal enhancement with dye in CT. Okay. MRI shows a dense T2 weighted phase. في الام ار اي بتدي الوايت بالب ساين زي ما شفناها في الفيديوهات السابقه. which of the following is management؟ يبقى هو بيكلمك على هيمانجيوما asymptomatic هيمانجيوما 4 سم في واحده ست. هتعمل لها ايه؟ ارتريوجرافي ولا اوبزرفيشن ولا بيركوتينس نيدل بايوبسي ولا ريسكشن ولا راديشن ثيرابي؟ جو فور اوبزرفيشن، لان هي في معظم الاحيان هتفضل اسيمتوماتيك ومعدلات البليدنج والرابشر منها ضعيفه جدا جدا جدا. اوكي، فهل هي محتاجه ارتريوجرافي؟ انت شخصتها خلاص بالسي تي، لان هي بتدي سنتريبيتال انهانسمنت في السي تي. اوكي، هتعمل لها بيركوتينس نيدل بايبسي هتنزف منك اب تو ديث.
واخد بالك؟ امتى تعمل لها ريسكشن؟ لو هي enlarging او هي symptomatizing. اوكي، يبقى الموست كومن تيومر في الهيومن بينج benign tumor of the liver is hemangioma، ونسبتها في السكان 7%. اوكي، بنعمل لها ريسكشن في حالات لما تبقى سيمتوماتيك او enlarging، بنخاف ان هي تفرقع، او diagnosis is uncertain، انت ستيل مش عارف اذا كانت دي هيباتوسيلولار كارسينوما او metastasis to the liver from primary somewhere. اوكي، انما لو ما فيش اي حاجه من الحاجات دي صغيره وايه سيمتوماتيك يبقى just observe. Hepatocellular carcinoma is epidemiologically associated with all of the following except hepatocellular carcinoma بتيجي بعد hepatitis A virus, hepatitis B virus, C virus, Wilson disease, alcoholic cirrhosis. كل دول ممكن يؤدوا إلى hepatocellular carcinoma ما عدا hepatitis A. ما عدا hepatitis A. إيه ويلسون ده؟ ويلسون ده عبارة عن إن الكبر is not excreted from the body، فبيتحوش في الليفر وفي البرين وفي الكدني وفي الهارت وفي العظام وفي العيون. ففي الليفر بيعمل ليفر سيروزس، واي سيروزس ممكن يؤدي الى HCC هيباتوسيلولار كارسينوما. وفي البرين الويلسون ديزيز بيعمل نيورولوجيكال سيمبتومز، وحوالين بيعمل صبغه حوالين الايرس، فحوالين الكورنيا بيبان لون دارك اسمه كايسر فلايشر رينجز. اوكي، وبيترسب في الكدني وفي الهارت، فده ويلسون ديزيز. Any cirrhosis can lead to hepatocellular carcinoma. Hepatitis A is not a risk factor for hepatocellular carcinoma، لأن هي في واقع الأمر الإنسان بيشفى منها تماما. Which of the following statement is true regarding intrahepatic cholangiocarcinoma؟ cholangiocarcinoma اللي هي كارسينوما طالعة من الابيثيليال lining of biliary tract، سواء intrahepatic أو extrahepatic. الموست كومن تايب بتاعها بيطلع عند الكونفلنس of the left hepatic duct مع right hepatic duct what is called Klatskin tumor. اوكي، ممكن تطلع intrahepatic وممكن تطلع extrahepatic. تعال نشوف هو عايز ايه. Survival following resection is generally lower than that for distal bile duct cancer. عايز يقول لك ان العيان اللي عنده distal bile duct cancer حظه احسن من العيان اللي عنده intrahepatic cholangiocarcinoma، وده حقيقي، لان اللي عنده intrahepatic cholangiocarcinoma مش هيجي لك بدري لان مفيش obstructive jaundice. هو بتدي نفس اعراض hepatocellular carcinoma اللي هي ايه؟ loss of weight, losing loss of appetite, vague pain. فدي كلها اعراض نون سبيسيفيك، فعشان كده ما بيجيش بدري. انما عيان الديستال كومن بايل داكت كولانجيوكارسينوما بتقفل له الدنيا، بتعمل له جوندس، فبيجي لك على طول، وفي نفس الوقت علاجه نسبيا اسهل من الانترهيباتيك كولانجيوكارسينوما، لان العيان ده اللي عنده ديستال كومن بايل داكت كولانجيوكارسينوما هتعمل له ويبل اللي هي بانكرياتيكو جيجينوستومي. اوكي، طيب يبقى اذا العباره دي سليمه، لان هو بيقول لك السرفايفل بتاع الانتراهيباتيك كولانجيوكارسينوما اقل من السرفايفل بتاع distal common bile duct cholangiocarcinoma. This is true. Resection is contraindicated unless histologically negative margin can be obtained. This is false، لان وجدوا ان حتى العيانين اللي انت بتعمل لهم ريسكشن وبيطلع عندهم resection margin not negative still enjoy a lifespan احسن من اللي ما عملوش جراحة. The best survival is achieved with liver transplantation. This is wrong. This is false. لأن الليفر transplantation في العيانين بتوع cholangiocarcinoma معظمهم بيبقى followed by frequent recurrence. Okay. Adjuvant chemotherapy improves survival following resection of cholangiocarcinoma is also wrong. It doesn't improve survival. None of the above. يبقى العبارة السليمة ايه؟
ان هو survival following resection of intrahepatic cholangiocarcinoma is lower than resection of distal bile duct cholangiocarcinoma. Okay. 60-year-old African American man with a history of right hemicolectomy for colon cancer comes to the office for routine follow-up. His laboratory workup is significant for carcinoembryonic antigen level of 80 nanogram per milli. النورمال بتاع carcinoembryonic antigen is 2.5 من 0 to 2.5 نانوجرام per milli. الراجل ده الكارسينو امبريونيك انتيجين عنده عالي جدا. CT of the chest, abdomen and the pelvis shows an isolated hepatic lesion in the right lobe of the liver, suspicious of metastasis. Which of the following is the best management option؟ يعني واحد عامل رايت هيميكوليكتومي فور كولون كانسر وهو بيعمل متابعة لقوا عنده isolated metastasis في الرايت لوب اوف ذا ليفر. تعمل معاه ايه بقى؟ كيموثيرابي الون، كيموثيرابي with radiation therapy, colonoscopy and hepatic resection, chemoembolization. لو اديته كيموثيرابي بس اغلبهم ما بيكملش سنة ويموت، يبقى ده this is not a good option. Chemotherapy and radiation therapy also not a good option. Colonoscopy and hepatic resection, this is the good option, this is the best option. ليه؟ تعمل له منظار عشان تتأكد ان مفيش recurrence at the suture line of the previous right hemicolectomy، ما عندوش recurrence، وتتأكد ان ما عندوش extra hepatic secondaries، يبقى هو عنده really isolated hepatic secondary من كولوريكتال كارسينوما. وانت عارف ان الهيباتيك ريسكشن في الكولوريكتال كارسينوما with margin ما يقلش عن 1 سنتي بيدي سرفايفل ريت بيتراوح من 25% الى 40%. ال 5 year survival rate في الحالات دي من 25 ل 40%، وده في السكندريز اللي جايه من الكولوريكتال اريا بس، لا ينطبق على ليفر سكندريز جايه من حته تانية. اوكي. فهيباتيك ريسكشن لازم تتاكد الاول ان ما عندوش recurrence at the suture line، فلازم تعمل كولونوسكوبي اند هيباتيك ريسكشن. اوكي. يبقى في كل دول الاوبشن السليم ان انت تعمل كولونوسكوبي اند هيباتيك ريسكشن. Which of the following is the most accurate method for identifying hepatic metastasis؟ عايز تعرف ان العيان بتاعك عنده hepatic metastasis ولا لا؟ مين فيهم الموست accurate؟ ترانس ابدومينال التراساوند ولا سي تي ولا لاباروسكوبي ولا انترا اوبرتيف بالبيشن ولا انترا اوبرتيف التراساوند ايميجينج؟ الموست اكيوريت انترا اوبرتيف التراساوند ايميجينج، سواء عملته بالهاند هيلد ترانسديوسر جوه اوضه العمليات في الاوبن سيرجري، بتمسك الالتراسونوجرافي وبتعدي على الليفر تشوف فيه ميتاسيسز ولا لا، او سواء عملته باللاباروسكوبيك ترانسديوسر. يعني ممكن الالتراسونوجرافي انترا اوبرتيف يتعمل في الاوبن سيرجري وممكن تتعمل في جراحه المناظير. هي دي الموست اكيوريت. more accurate than transabdominal ultrasonography اللي هو كان مس ليجنز اقل من 2 سنتي، سي تي كان مس انتراهيباتيك ميتاسيسز اقل من 1 سنتي، لاباروسكوبي بيخليك تتفرج على السيرفيس اوف ذا ليفر بس، انما ما بتقدرش تعرف اي حاجه عن الدبث اوف ذا ليفر اذا كان في ميتاسيسز ولا لا. طبعا انترا اوبرتيف بالبيشن اقل في الاكيورسي من الانترا اوبرتيف الترا ساوند ايميجينج. يبقى الانترا اوبرتيف الترا ساوند ايميجينج سواء بايديك او عن طريق المنظار هي الموست اكيوريت تو رول اوت هيباتيك ميتاسيسز اللي ليها امباكت طبعا على المانجمنت بتاع العيان. ودلوقتي الانترا اوبرتيف الترا ساوند جزء اساسي من الناس اللي شغالين جراحات الليفر، سواء ريسكشن او سواء اي سيرجري في ميجور سيرجري في الابر ابدومين. اوكي. بتقدر تعرف اذا كان في ميتاسيس ولا لا، وبتقدر تعرف علاقه هذه الميتاسيس بالميجور بايل داكت والميجور بلاد فيسلز انسايد ذا ليفر علشان تخطط للعمليه بتاعتك.
56-year-old woman with cirrhosis of the liver secondary to alcohol abuse has had worsening mental status that has now progressed to hepatic coma. Which of the following can be used for initial treatment for a patient with hepatic coma؟ واحدة ست عندها encephalopathy. Reduce the dietary protein which is okay. أي واحد بيعاني من انسفالوباسي لازم تقلل البروتينات اللي داخله، لان اي بروتين بيتحول الى امونيا، واي امونيا بتطلع للنافوخ بتعمل انسفالوباسي. Control of active bleeding inside the GIT if there is any. That's true. لان طبعا اي active bleeding البكتيريا بتشتغل على الدم وبتطلع امونيا. Lactulose is good also لان اللاكتولوز is cathartic بيعمل تليين وبيخلي الميديوم في الكولون acidic فبيمنع امتصاص الامونيا من الكولون. Neomycin is oral antibiotic بيقتل البكتيريا اللي في الكولون وبيقلل معدلات الانتاج الامونيا. all of the above. فجو for all of the above. كل الميجر دي هتقلل الانسفالوباسي امونياكال انسفالوباسي. Which of the following is indication for TIPS, transjugular intrahepatic portosystemic shunt? Recurrent pharyngeal bleeding ولا ascites ولا spontaneous bacterial peritonitis ولا hepatorenal syndrome ولا portal gastropathy؟ أكتر واحد هيستفاد من التيبس recurrent pharyngeal bleeding. واحد رغم الانجكشن سكليروثيرابي والباند لايجيشن بيجيله frequent attacks of pharyngeal bleeding، فهيستفاد جدا من التيبس as a bridge for liver transplantation. الإجابة A. أوكي، لأن معظم اللي بيعمل تيبس خلال سنة بيحصل ثرومبوزس والتيبس بتقفل، فالمفروض طالما عملت للعيان تيبس حطه على الويتنج ليست بتاع liver transplantation if he is a candidate. With regard to hernias in patient with ascites, which of the following statement is true? Increased abdominal pressure is one cause of umbilical hernia in patient with ascites. That's true. That's true. زيادة ضغط البطن في عيانين الاسcites بيعمل umbilical hernia. يبقى الباقي هتلاقيه untrue. A is true. Umbilical hernia recurrence rate for patient with and without ascites are the same. This is false. لأن العيانين اللي عندهم ascites لما بيعمل عندهم umbilical hernia وتعمل لهم عملية نسبة الريكارنس 70%، يبقى بيختلف عن العيان العادي. Patient with asymptomatic groin hernia عندهم ascites وعندهم asymptomatic groin hernia should be treated surgically. This is false. لأن معدلات الريكارنس في عمليات الهرنيا لعيانين الاسايتس بيبقى عالي، فلو هو عنده asymptomatic groin hernia سيبه في حاله ما تعملوش عملية. Pre-operative paracentesis is not a helpful strategy for electively repairing this hernia. This is wrong also. لأن العيانين اللي عندهم ascites لما بتعمل لهم pre-operative paracentesis تسحب لهم الاسايتس وبتقلل الحجم، نسبة العملية نجاح العملية بتاعتهم بتاع الهرنيا بتبقى أعلى. فلما يقول لك is not هي في واقع الأمر is helpful وليس is not helpful. It is helpful. all of the above. يبقى هتختار ايه؟ go for A، لأن ايه هي الترو ستيتمنت الوحيدة والباقي فولس. اوكي، بكده يبقى جينا لنهاية هذا الفيديو الطويل. Thank you so much for watching this video. This is Dr. Baki, Professor of General Surgery from Egypt in a series of surgery made easy. Now it's time to like, share and subscribe.